سبر زينا أبهلو كنتا تعمل كيتو كام منجست تجراي زتوهذا مجلتي جونوسايداون والكملاخن سرعات بالسجنة حزب تجراي نمسنات ككايدو تصنح كل ما دايو يقبان عصوان بدرونن تلعاخت عطواتن كبصحوت صنح متكعتي نبزل على بالراخة بموساد لومي إسران حموشتن حملة كل تشحن 18 عامة مرت كوجه حتاجو ميرو عبد الزوا معراب تجراي بأنفت شرارينا قلوع وج جميرو اللون إذا سرعات نفس الطعن كابزمت جميرو عبد الهزب تجراي جونوسايد أوجو كلهم عينتات علم لخاو جمانات زفت ثمن عم مفلس عم زتنحن كوينو دحر مفرام سممع بريتوريا ون تغنى هزب تجراي نمبركاخن نمبتتانن كابزولو كتور بحق تبقيسو زتفلاليو وديتات كبان عصوان وتحدراو مقرباتن كجبر دحر مصنع داغم تجراي نمورارن حزب تجراي نمبراسن تبقسو وسيدو وج كفيتلنالو سلازخونه اوشت عدن وصعن تنبر حزب تجراي كلهم حيلتات صطታ تجراي بهراويان حيلتاتن تقالستن تجراي سيفيل محبرات تجراي تكالات ሃይማኖት ትግራይን ካልኦት ዝምልከተኩም አካላትን ብሔራዊ ህልውናና ንምርግጋጽ ኣብ ዝካየድ ፍትሓዊ ቃልሲ ዘበትን ብሔራዊ ብርሰት ኢልኩም ለምውን ከም ትማሊ መስተንክራው ታሪኽ ንምስራሕ ክትዳለው እናጸዋዕና እቲ ተጀሚሩ ዘሎ ዳግም ወራርን ጽንተትን ዝምልከቱ ምዕባለታት በብእዋኑ ብዝምልከቶም አካላት ዘድል መብርህን መግለጽን ዝወሃብ ምዃኑ ነፍልጥ በዛ አጋጣሚ ህዝብና ግቡእ ጥንቃቄታት ንኽገብር ነተሓሳስብ ማሕበረሰብ ዓለም ጆኖሳይዳውያን ውልቀመላኽን ስርዓት ብልጽግና ኣብዚ ዞባ ወሊዕዎ ብዘሎ ኩናት ክስዕብ ዝኽእል መዘዝ ግንዛበ ክንወስድ ይግባእ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ትግራይ 25 ሓምለ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ